السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله نتعلم مع بعض ازاي نرسم كيكة حصان أو اللي هي كيكة يونيكورن زي اللي قدامكم في الصورة. كل اللي هنحتاجه عشان بس نمشي صح مسطرة، تمام، وقلم رصاص. طبعا احنا دايما نقول نرسم بقلم الرصاص عشان لو غلطنا نعرف ايه نمسح الغلط بتاعنا. بعد ما نخلص قلم الرصاص هنحدد بقلم التحديد. بعد كده هنبدأ نلون. هنحتاج طبعا هستخدم الوان خشب مش الوان فلوماستر، تمام. هستخدم لون بامبا وخامس سيلر واللون الاصفر واللون البني واللون الازرق، تمام. يلا بينا نبدأ. زي ما قدامكم كده هنشد ايه، هنعمل مستطيل هدور طبعا الرسمة بتاعتي كده في القلم، يعني هدور الحروف زي ما انتم شايفين. بعد كده هرسم مستطيل برضو فوق، هسيب مثلا من هنا 2.5 سنتي ومن هنا 2.5 سنتي، تمام. هطلع بالمستطيل بس هيبقى مستطيل صغير كده. وادوره برضو، تمام كده خلاص شغل المسطرة. هنبدأ نرسم بقى ايه تفاصيل الرسم. هشد من هنا مثلث وارسم الودان نص دايرة، ومن هنا كذلك، تمام. شد برضه نص دايرة من النص كده، وهنا كذلك، تمام. هبدأ أرسم العيون. هنا قبل ما أرسم العيون هرسم شعرها، هرسم هنا العين، ننزل تحت القلم اللي انا برسم بيه من درجة سكتش، هعمل كوبريكاسيون، وهنا برضه هرسم عين، هرسم البق، هرسم الرموش، هرسم تفاصيل العين. هشد من هنا نص دايرة واعمل دايرتين كده زي ما انتوا شايفينها، وهنا برضو واعمل دايرتين عشان لما اجي الونهم يكون في ايه باين اللمعة بتاعت العين. كده احنا خلصنا الجزء اللي فوق. هنا بقى هلون الراس بتاعتها، قصدي مش هلون، هشد كده التفاصيل بتاعت الراس
هجيب المسطرة بتاعتي ومن هنا كده أشد خط خفيف وأبدأ أرسم القلوب. بعد ما رسمت القلوب هبدأ أرسم هنا اللي هو الوردة اللي في قلبها. بصوا يا شباب، هروح شايل الخط كده دايرة صغيرة، تمام، وأبدأ أشد خط. وهنا أعمل واحدة كمان. كده انا خلصت الرسمة بالرصاص. هيجي دلوقتي دور القلم التحديد. وكده بعد ما خلصنا تحديد الرسمة همسح طبعا الرصاص، اي رصاص في قلب الرسمة همسحه وابدأ الون. كده بعد ما مسحت الرصاص هبدأ بقى الون. هجيب العين بالمسمار هنجيب اللون الازرق ونلون العين.
باللون الازرق ونلون الوجه على خفيف. ونيجي من هنا كده ونشد شرطة، يعني نضيف الظل بتاع الوجه. من هنا برضو ومن هنا ومن هنا. هجيب برضو باللون الازرق وابدأ ازول الحتة دي. وامشي كده تكي على الحاجات الحروف ديت بالازرق. واجي تحت الشعر التكه برضو. واعمل هنا نفس النظام. هبدأ أتك على الحروف برضو اللي هو الظل. وحوالين الورد هبدأ برضه أعمل الظل من هنا كده. هبدأ بقى ألون الراس بالأصفر بتاعي. حاول أسيب في النص كده لمعة أبيض، والودن هنا برضو. هجيب البني وأجرب من هنا، وأجيب برضو من هنا من ناحية الودن من هنا. هجيب اللون البنبة وعلى خفيف وابدأ اعمل الشعر. هتكة طبعا من هنا كده على ناحية الظل.
هدي الوردة من النص الأصفر، وبقيت الريش بمبدأ. هجيب من كل ناحية كده من الجنب وابدأ اغمق من الناحيتين مثلا كده. هجيب اللوب واعمل واحد بالبامبا واحد بالاصفر. طبعا اتلخبطنا بدون فامسح. هجيب البني واغمق بين الجناب. كده اكون خلصت رسمة النهاردة، يا رب تكون تعجبكم وتنال اعجابكم كده. ولو انتوا عايزين نرسم حاجة معينة الحلقة الجاية اكتبوها لي تحت التعليقات، ونشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.